سلام سلام، مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم في قناتي، قناة فنون الجلابه والقفطان المغربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد التشكيلة رائعة وراقيه من القفطان المغربي الاصيل، اخر ما كاين في الخياطة ديال القفطان لهذا الصيف هذا. حنا كما كتعرفوا البنات، حنا دابا في فصل الصيف، فصل الاعراس والمناسبات بامتياز. فبزاف منكم، بزاف من السيدات كيبغيو يعرفوا الجديد ديال القفطان المغربي، شنو اللي دارج على الموضة، شنو هي الخياطة اللي دارجه لهاد السنة. فاليوم البنات قفيطنات ما شاء الله كيحمقوا اللي غادي نقدم لكم في هذا الفيديو هذا. ونبداو بهذا الموديل كما كتشوفوا معايا، ما شاء الله قفيطين راقي ومميز. شوفوا معايا البنات الخياطة ديالو كيفاش كتجي هكا بالسفيفه والعقيدات على طول القفطان. شوفوا معايا كيفاش كيجي ومطروز. وهنايا كذلك نفس الموديل حتى هو تقريبا، كاين اختلاف غير في الالوان. قفيطين بالطرز، شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي رائع، كيجي deux pièces البنات بالقميص ديالو. شوفوا كيفاش كيجي، وتناسق الالوان عطاها واحد الرونق، واحد اللمسة مغربية اصيلة. شوفوا معايا البنات نمروا لهذا الموديل هذا حتى هو. شوفوا معايا البنات تحفة ما شاء الله، لوحة فنية بامتياز. شوفوا معايا كيفاش كيجي بالطرز وبالتنبات. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي ما شاء الله، والطريزه كاينه حتى في الظهر ديال القفطان. ونمروا لهذا الموديل حتى هو ما شاء الله. شوفوا معايا البنات، شوفوا كيفاش كيجي ما شاء الله البنات بالتنبات. شوفوا معايا بال perlage واللوين ديالو في الاخضر ملكي، عطاه واحد الرونق، واحد اللمسة تقليدية ما شاء الله، الاصالة المغربية لا يعلى عليها. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي اللبسه ديالو ما شاء الله. شوفوا معايا كله كيجي هكا منبت بالحجر و سميتو وبالسفيفه والعقيدات. شوفوا معايا كيفاش كتجي الخياطة ديالو ما شاء الله، وحتى les accessoires اللي داروا معاه عطاوه واحد اللمسة مغربية رائعة. ونمروا لهاد القفيطين هذا حتى هو منبت كله تقريبا بالاحجار. شوفوا معايا كيفاش كيجي. ونمروا كذلك لهذا الموديل هذا حتى هو منبت. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي بالسفيفه والعقاد، يعني عقيدات بلديين، داكشي اصيل البنات، يعني داكشي ديال بلدي. شوفوا معايا كيفاش كيجي ومنبت هكا بالعقيق. شوفوا معايا كيجي منبت من القدام وكذلك في الكتيفات. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات كله تقريبا منبت بالعقيق. شوفوا معايا مخدوم بالسفيفه وبالعقيدات حتى هو. شوفوا معايا كيفاش كتجي التنبات والرشيمه ديالو كيفاش كتجي في الظهر ديال القفطان، والسلهام ديالو كذلك حتى هو منبت. وندوزو لهاد الموديل حتى هو. شوفوا معايا البنات القفيطين مخدوم اللون في اللون، كله تقريبا بالسباق ديال المعلم. شوفوا معايا كيفاش جا. ونمروا لهذا الموديل حتى هو ديال القفيطين. شوفوا معايا البنات كيفاش جا ما شاء الله، تناسق الالوان مخدوم بالسفيفه والعقيدات على الطول ديال القفطان. شوفوا معايا كيفاش جا ومنبت بالعقيق حتى هو بالاحجار. شوفوا كيفاش كيجي، وبالخدمه ديال الزواق المعلم عطاتو واحد الرونق، واحد اللمسة تقليدية. شوفوا كيفاش جا. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات. شوفوا معايا ما شاء الله، جبت لكم اليوم قفيطنات البنات يعني كيحمقوا ما شاء الله، حتى هو بالطرس عفوا بالخدمة او الزواق ديال المعلم، ومنبت حتى هو بالاحجار. شوفوا معايا اللوينات كيفاش جاو، تناسق رائع. وهنايا نمروا لهذا القفطان هذا حتى هو البنات مخدوم بالسفيفه وبالعقيدات ومنبت كله بالعقيق مهرس. شوفوا معايا كيفاش كيجي، خدمة خفيفة ولكن انيقه وراقيه في نفس الوقت. شوفوا معايا هنايا مخدوم بالرانده. شوفوا معايا الخدمة ديال الرانده كيفاش جات خفيفة ومنبت بالحجر عفوا بالعقيق المهرس. شوفوا معايا كيفاش كيجي الرشيمه ديالو جد جد رائعة، كيجي في الرشيمه في الكميمات وفي الصدر. شوفوا معايا كيفاش كيجي ما شاء الله، اللبسه ديالو انيقه. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات. شوفوا كيفاش كيجي مخدوم حتى هو بالسفيفه والعقيدات بلديين. شوفوا معايا كيفاش جا ما شاء الله، تناسق الالوان، اللون الاحمر مع اللون. شوفوا معايا البنات هاد اللوين اللي معاه حتى هو شحال زوين، جا متناسق ورائع. ونمروا لهاد القفيطين حتى هو بالثوب ديال الكمخه. شوفوا معايا كيفاش جا البنات، يعني فيه واحد اللمسة عصرية. شوفوا معايا البنات الحزام ديالو كيفاش داير ومخدوم هكا حتى هو بالسفيفه وبالعقيدات. ونمروا لهاد الموديل حتى هو البنات. شوفوا معايا ما شاء الله، يعني القفطان المغربي بصراحة كيجي غير مع المغربيات ما شاء الله. شوفوا معايا كيفاش كيجي رائع جدا. شوفوا الكميمات الفصاله ديالهم كيفاش دايرة، كيجيو عراضين على هذا الشكل ومخدوم بالسفيفه وبالعقاد. شوفوا معايا كيفاش كيجي. مطروز كله تقريبا ومنبت بالاحجار. شوفوا معايا الطرز تبارك الله كيفاش جا، رائع جدا، كيعطي واحد اللمسة مغربية اصيلة للقفطان. شوفوا معايا كيفاش جا تبارك الله ما شاء الله. حتى اللوين مخدوم اللون في اللون، يعني مدخلين غير واحد اللوين داك ال dégradé ديالو في الحزام، وجا رائع ما شاء الله. وحتى les accessoires اللي دايرين معاه يعني عطاوه واحد اللمسة مغربية اصيلة. شوفوا معايا البنات ما شاء الله كيفاش كيجي. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات، شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كيجي. هاد التويب هذا حتى هو كيفاش جا ما شاء الله. فهاد القفيطين هذا مخدوم حتى هو بالسفيفه وبالعقيدات بلديين. شوفوا معايا كيفاش كيجي البنات باللون الذهبي. شوفوا معايا ما شاء الله جا رائع في اللبسه ديالو، و الخديمه ديالو جات انيقه وراقيه في نفس الوقت. ونمروا لهذا الموديل حتى هو بالثوب ديال الثليجه. شوفوا معايا، عفوا بالثوب ديال الجوهرة. شوفوا كيفاش جا مخدوم حتى هو بالسفيفه والعقيدات ومنبت بالعقيق، وجا رائع ما شاء الله. هنايا هذا الموديل هذا حتى هو ديال هاد القفيتين، حتى هو مخدوم اللون في اللون. شوفوا معايا الطرز اللي فيه كيفاش داير، منبت بالاحجار ما شاء الله جا رائع. حتى les accessoires اللي دارت معاه عطاه واحد لمسه مغربية اصيلة ما شاء الله، جا واعر في اللبسه ديالو. شوفوا معايا كيفاش كيجي. صراحة كيجي هماوي وانيق للمناسبات والاعراس، خصوصا المناسبات بحال الاعراس البنات. هذا كيتلبس في المناسبات الكبيرة بحال الاعراس، كيجي راقي في اللبسه ديالو هماوي ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل حتى هو. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي مخدوم حتى هو بالطرز. شوفوا معايا البنات الفصاله ديالو كيفاش دايرة، يعني واحد اللمسة عصرية ومطروز هكايا اللون في اللون، والطريزه كاينه في الكميمات. شوفوا معايا البنات في الكميمات وفي الصدر، ومخدوم هكا نص طوق بالعقيدات والسفيفه، جا ما شاء الله رائع وراقي في اللبسه ديالو. شوفوا معايا كيفاش كيجي البنات. هذا تقدروا تلبسوه حتى في المناسبات العائلية، مثلا شي في الاعياد او مناسبات صغيرة، وكذلك تلبس حتى في المناسبات بحال الاعراس. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي الخديمه ديالو ما شاء الله. نمروا لهذا الموديل حتى هو البنات. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كيجي رائع جدا، مخدومة البنات بالسفيفه والعقيدات حتى لتحت. شوفوا معايا كيفاش كيجي، وفيه الطرزه في الكمام وفي الصدر. شوفوا معايا كيفاش كيجي البنات في اللبسه ديالو، انيق وراقي ما شاء الله. شوفوا معايا البنات. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات. شوفوا معايا كيفاش كيجي منبت هكا بالعقيق. شوفوا معايا البنات الحزيم ديالو كيفاش كيجي، يعني في واحد اللمسة عصرية وفي نفس الوقت كيجي رائع وراقي ما شاء الله. هنايا نفس الموديل تقريبا، كاين اختلاف غير في الالوان. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي ما شاء الله، اللون الابيض واللون الاحمر عطاو واحد اللمسة رائعة للقفطان. وهنايا كنكونوا سالينا la vidéo ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وان شاء الله موديلات جداد. نتمنى ان شاء الله يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم الموديلات اللي قدمت لكم اليوم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليتكم على خير.